راسك بعد مني انت. بغيت بغيتو. بغيتو حمقني. الموضوع مبغيتش نهضر في هذا الموضوع، هذا الموضوع مالك كتبكي؟ شوف نزار، انا غنحماق معاك، انت نرجسي، عندك مشاكل نرجسية، انا ما نقدرش، انا ما بغيتش نحماق، انا بقى ليا غير الحماق، غنحماق شي نهار نحماق. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, je t'en supplie، صافي نسى، انا سامحه في كلشي، parce que انا ما نقدرش نعيش مع واحد نرجسي بحالك، حمق بحالك، فهمتي؟ انت كتغيري ملي كتكوني معايا في privé، حبيبه ديالي je t'aime، تنموت عليك حبيبه ديالي، c'est ta ma vie، انت c'est ta ma vie، c'est ma vie، c'est هادي c'est هادي، كتدخلي اللايفات كتتعرقي ليا وتسبيني وتعايريني وتشتميني قدام الناس، انا ما بقيتش قاده عليك، انا ما نقدرش. Je t'en supplie, je t'en supplie، تنطلبك، je t'en supplie، فكني من هاد الكابوس، فكني من هاد الكابوس، je t'en supplie، بغيت نعيش حياتي normale، ما بقيتش قاده عليك، انت نرجسي، انت نرجسي 100%، ما نقدرش نعيش معاك. ولكن انا شنو درت لك؟ بعد مني درتي ليا بزاف الحوايج، كدسر عليا الناس وكدسر عليا الصغار وكدسر عليا كلشي، بعد مني ما بقيتش نحملك، ما بقيتش كنحملك. دابا مالك انت هضرتي، انا غنهضر، انا فين دسرت عليك شي واحد؟ انا داك خونا اللي كان طالع جالس كتقول لهم، جالس كتقول لهم سميتو ما عرفت، ما كنبقاش عاقلة، ولا فيا تا الزهايمر ولا فيا معاك، ما كانش فيا الزهايمر ولا فيا الزهايمر ولا فيا كلشي كاع، كلشي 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 دو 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 دو، ما بقيتش قاده انا، ولا فيا كاع الامراض كلهم، ولا فيا الزهايمر، ما بقيتش كنعقل، بعد مني عتقني، عطيني اتزاع. طلقني، شوف اش دير ليا، ما بقيتش ياك، ما بقيتش صافي، انا ما بقيتش قاده عليك، انت نرجسي، خاصك نرجسية بحالك، انا je suis pas نرجسية، je suis زهريه، انا je suis pas نرجسية، سير قلب لك على شي نرجسية تقاتل انت وياها، انا ما نقدرش. خليني ندوي، وعديني انك ما غتقاطعينيش. هذا المشكل منين بدا؟ ما عرفتش شكون اللي طلع هادوك، انا براسي ما عرفتش شكون اللي طلعهم، كاين هذيك خيتي اللي الفوق وديك انت كتطلعهم بالعاني، كنعرفهم انايا. خليني نسمع. قمر سمعيني سمعيني، هضرات قالت لي نزار انا ما بغيتش نجاوبها، عرفتك انت مريضه بشي حاجة سميتها الغيرة، انا بغيت نجاوبها، جيتي انت نقصتي، هضر داك خونا اللي لتحت، جيتي انت عايرتي، هو ماشي عايرك، هو مع سبك. شنو قلت لك؟ قلت لك نزلي، نزلتي، قلت لي بسلامه اخويا واحترمني في الاخر، قال لي الشخصية عندك واعرة، ما بغيت لا نسبو ولا والو، يعني اي حاجة كتحل بالعقل ماشي بالسبان. انا نزلت، شكون اللي قال لك نزلي؟ انا اللي قلت لك نزلي، ونزلت انا من موراك ملي بقيت معاهم. انا ملي تزوجت ما كلشي ولا كيبغيك، ملي كنتي بوحدك انا كنت كنتفرج فيك، ما كان كيبغيك حتى شي واحد، تزوجت بك انا كلشي ولا كيعشقك، علاش؟ انا واخا نعقل كنت كنتفرج فيك، ما كانت يديها فيك حتى وحده، ما كانت كديها فيك، شافوني تزوجت بك كلهم تزعطوا فيك. ما غنجاوبكش، ما تجاوبينيش parce que هادي هي الحقيقة، la vérité، هادشي علاش ما تجاوبنيش، انا ما بقيتش قاده. قراي غير الكومونتيرات بلا ما نهضر، انا ما تيهمونيش كومونتيرات، واخا انا متاكد ما غاديش نشوف داكشي اللي عندك في الكومونتيرات، انا عارف واش غادي يقولوا، الجواب ديالي راه غيقولوه الناس اللي كيكتبوا لك في الكومونتيرات تماك على هذا السؤال اللي عطيتيني دابا انت. كلهم حاسديني، كلهم حاسديني، كلهم حاسديني، صافي نعطيك ليهم، سير عندهم. اصلا ملي غتمشي تفارق معايا انا ما غتبقى تسول فيك حتى وحده. دابا هما ملي انا هكا زهريه parce que je suis زهريه، علاش ربي خلقتيني زهريه؟ هادشي وقع ليا حتى مع طليقي، كان ما كديها فيه حتى وحده، ديك تزوجت بيا انا ولاو الدريات دايرين عليا، ها دايرين عليا حقاش انا زهريه. فين ما مشيت للحانوت كيكون خاوي كيعمر، مشيت للصالون كيعمر، مشيت شي بلاصة كتعمر. زهريه، ما بغيتش نكون زهريه باش من انا كنعطي الحظ لعباد الله وانا كنبقى في بلاصتي خرا. ما مالك انت اللي ما بغيتش تعترفي بواحد الحقيقة. انا كنخاف نهضر وتفهمني غلط وتقولي كضحك عليا ولا شي حاجة بحال هكا. الا كنتي غتعطيني موافقة انني نهضر راه غنهضر، كنتي غادي تقولي لي اسكت راه غنسكت. نهضر واش نهضر؟ هضر. انت قدام 5000 كتفرج فينا دابا اونلاين. انا خاف دابا نهضر ونقول لك الحقيقة وما تعجبكش الحال وتقولي لي اسكت. انت مالك الا حاولتي تعالجي، شوفي حاولتي تعالجي مع راسك وتعرفي اشنو كاين راه ما غاديش تطيحي في هذا المشكل. دابا انت كتخلي مشكل بمشكل. انا ماشي قلت لك انت خايبة، حاشا واش تكون انت خايبة، انت كتخلقي مشكل بمشكل، يعني كديري مشكل بلا ما تحسي به. الله يحفظك كروفيطه. يلا شفتك كروفيطه، شكرا. OK سمعيني وشوف الكومونتيرات اللي قالوا لك نزار غلط. ديك الساعة انا كنقول لك شمشيني، ما كاينش شي وحده اللي غتشمشني. انا نقول لك تقيد عليك التاريخ. انا ما بغيتش، ما قدرتش نفهمك. كتعيطي ليا تبقاي حبيبه ديالي، تنموت عليك، كنبغيك، كنديرك، كنفعلك، كنتركك، كطلعي في اللايفات كتسيفي. ما فهمتش علاش ما كتصرفيش معايا كما كتصرف معايا في التليفون، وملي كنكون حداك علاش ما كتصرفيش نفس التصرف في اللايفات؟ علاش كتبيني الناس بانك انت ما على بالكش بيا، وفي ال privé كتلحسي ليا رجليا كتلحسيهم؟ علاش؟ قبلي التحدي، قبلي بالك. اقسم بالله العلي العظيم دابا انت كتشوفك انك مضيومه ومكتئبه وزيد وزيد، اقسم بالله اله الا الله كنت عارفه شنو عندي لداخل تمرضي تقولي بازتك نزار هادشي كامل وكتشعر به وكتهضر بهاد الطريقة هادي. غير الفرق بيني وبينك انت بنت، النساء كيكونوا ديما ضعاف، انا راجل مأزم ديال بصح. اش عندك انت؟ ما عندك والو، عندك دماغ، عندك دماغ مخربق عامر بالتخربيق، ما عندك والو. سامبا thank you. ما عندك غتفهميني، هذا هو المشكل ديالك امال، عمرك غتفهميني. عندك نص عقل عامر بالحماق، نص عقل ماشي عقل. كون عندك عقل كون راه لاباس عليك، عندك نص عقل، وهذاك نص عقل بغا يحمقني انايا، بغات انا بغات تحمقيني. انا ما فهمتش ملي كنكون معاك التليفون، ملي كنكون معاك en direct تتصرفي معايا تصرف حبي حبيبه وتدافعي عليا وديري وحياتي. اول مرة تنحس بالحب الحقيقي، والهضره في اللايفات كتسبيني حمار.